car pour que l'entrepreneur chargé de bitumer ces pistes finisse ses travaux. لكن تعلم الناس نكون إلا قد ظروحا العقل كان كنتماكا الخدمة إلا قد لي نيزي ساي الغاز سلام كيخدم القدرون وإذا كاين لي بوا إنك تبيت الله يشاف دايرة فيربالمون سواء كان الناس يشاف دايرة الناس نادرس في لاميناجمون أوربان خليل نادرس في لا ديشارج هنايا لي بوا سوا شو ديكرو منو غنمي يطلع إلا دا البروبليم واحد دنمير تعلم ما كنت إنك تمتين مرة من هو ترسلي من بوانير يدنجو دابا إذا منزو من هو on a profité l'occasion نوطر في قايث نريديجيت أرابور يتنين ماشي دا بدا دا ستيني مخدعنا نرناد لي بوا يتنين أوطونك انكشم غنوالي ترى أد نقرا لا رابور هنا البيفي غاينين إكسينيو الوالي باسكو الحاجه ثمن زوج الا كتعلم من القيم ديالس يكماسي دا مسلاين نتا الطيران دا مسلاين الناس لايوت الحاجه نكون يوم ماشي نطبير خليل نتواشي عاد كان مالا لي بيفي نكون كملنا نجموع مالا وريتي لا بيفي نكون روحا باسكو طبيرنا هو الا كيمسون ماشي نكون يعني طبيرون انك ثاني في غد واحد من مسلايه انك داين البيفي غاي ماكل انك كاين نهضر هذه اليوم داير وكان ربي وني قرانا غاس ماشي يونزقنا هذه زهره رابورا في تفكان على الغرس وني قرانا الفرنسي وني قرانا الفرنسي غادي عاود هذه بزافنا يوم كان في ما ودي قرانا ما قرا لي بوان بلانك البيفي ما سكي يبدلهم في طفال الغرس كستعيم ندير عيم العباد اللي ماشي في الكوميتي أرواح جبار بدد الزافية بدد كان الزافية ما تقرا باه أثايات البيفي أو نسيت تقرا البيفي أكيد تديماري توجور لان 2018 دو 24 دو موا دو سبتمبر في الربعة كسكوا سايني 2018 24 سبتمبر في الربعة إموغ السياج الولاية إموغو نجموع سو لا بريزيدونس دو مسيو الوالي تحت إشراف نتي البريزيدون لا رينيوني الوالي بور إتوديي باش غادي يدرس انشغالات يسنرفد نكوني نسنوي غادينا لي زابيتون دو لا لوكاليتي خليل كومون دو برباشا البرمي بوان يكتب النهنية يكتب النهنية نخدم المناقشة في الناس lancement immédiat et sans condition de réseau d'alimentation de projet Tichihaf et sans éliminer le quartier de terrain serein et cela avec un programme d'alimentation équitable avec d'autres régions. هذه دعوة كوني في مرة أتسرحن بلا الشرط إيوامان تيشيحاف وذرنون الخدم اللي برونشمون نتاع سرين الوحيد اللي لي والسيرفي ومان اكنا تسرحنا مسوق نسيهل ما سرحنا سنت الساعة وما كنا تسرحنا الساعة اكين كتب نكونين عيا عندنا وين بيفي اخذ بيفي كارت كوميتي دو فيلاج اخذ انا لي بوين اكي تقرانا عيا داش يدير تفرنق البوية ديسيزيون المعنى ينس الإجابة ينس prise en charge de l'étude par le DRE la direction يعني أنا مناينة الديريكتور ومن في يحضر dans un délai de 2 mois et établir un programme de distribution par la DRE نكون مثل حرس فين يعني ونسا ويا اما البروجي غاين تاع نسرين انك نحارسيت الناس نكون غنقول غدا دارت نهضر سلي دات كان انك شهر يساول البشر الناس كنرنو 15 يوم وين يدي يساول ما واش في غير الا هو يدي يساول 15 يوم يستوريت الناس الوالي كنخدم ليستاعية 2 موا البشر اللي انسيستي ما يخمس الحساب الناس 24 على 24 على 24 نكون غنشوفو انا اكيد كتبن اكيد نهضر اكيد كتبن دوزيام بوان سويفيت كتجبر مالا الكتب كان يتحبس ماشي كيتكتب كلنا
سي اللي بغا ديك امان هذا تشدو هذيك ماشي شهرين شهرين يعني باسكو باش تفكن الماء واحد 2 موا باش تفكن وين تعنصر مي امان يا امان اين عنانا ما نينيو الماء ندير شهرين في البروبليم ينين تعنصرين هذا فكن فوالا البروغرام من البروغرام وقتها نسعو امان باش تخدمنا كويت يتيفرينا كويت انايا الوالي غنشتيو نيفو لوكال لو بي ا بي سي واحد شاف دايره وندير في البروغرام ماشي الوالي غاديني مثلا ونتسرح نص ساعه مع الصنافنا Le deuxième point, suivez bas. Lancement immédiat des travaux de gaz de Khalil Centre et Taurir et achever le contrôle de la pression de gaz des branchements de Toubracine et Adkar pour que l'entrepreneur chargé de bitumer ces pistes finisse ses travaux. À qui vous connaissez? Décision, Rachid répondit. Sortez sur les lieux le 25 septembre pour l'évaluation et la prise en charge de problèmes. أزكى وريسك دبر finalement الشاف دايرة أزكى ساعة كيسقرنا ساعة رينجون الوحيد شاف الدايرة تمدي في ساعة ما تصل الوقت أدفيزيتين لليو نخدم الكونستانس توريث الواحد الخليل en présence du directeur de l'énergie. Directeur de l'énergie, Allah Wilayen Gay. Le directeur de la Sonalgaz. Le directeur de l'énergie, le directeur de Sonalgaz. Et les autorités locales de Barbacha. Le troisième point. Lancement de l'appel à l'œuvre du projet d'aménagement urbain pour le village Khalil. Décision, réponse. Le lancement du projet est subordonné à la réalisation de toutes les raisons. Le PAPC s'est engagé à lancer la procédure réglementaire dans les délais fixés par la réglementation. Il a qu'à تعلم البروجي d'aménagement هنا فاش نهضر يومين هنا ما كنهضروا حنا كرات فرادينا y compris même le chef d'aéra انك رجلا من هذه المجدنا ان كنت تشرى دور malgré le PAPC او نقولها كان باش تسقسي مرا من بعد المير يحضر دينا نكون نسيه ما كانوا يحضروا لها دخل من الوالي ما تاخذ دارتنا هاد يوسف باش نشوفها نكون غنسلاينو من صوتي نساول داكوي الناس وين كنيسينا البشر الناس انك المير نون دايق لا الناس هو ساعه المير يبورطو ديميسيوني يطلع عندنا ماشي المير نون ظهرنا داخل واحد الوالي الناس وهي ماشي المير نون وين نحن ماشي المير نون يعني اول نون الصوتي إلا ما نديك شي الوالي انك لابد ان يالك كويت مي كوانا يغدينا ماشي المير يكلمه مع هو ساعيد في الناس الخدمانيس الوالي يدوش اساساتنا داير مالا لاميناجمون يربا ماشي الوالي غادي نفرض ريكوماسيونز كان لا بروسيدور تسمى المير ريبوندي دينا السنه هذه ما كانش لي ديليبيراسيون سي اون بروسيدور ادمينستراتيف فرع ولا البروجي داميناجمون مخليل هذه مكه خليل الكاتريام بوان إدمارنا فرانك شنو هو إدمارنا aménager la salle de soins du village Khalil soit en qualité de matériel ou humain ناس هذا عمرا لا صالة ينس أين يعني الماتيريال أين يعني نمدان إذا شي نقصان الدونتيست الطبيب المهم تاينا نرنا تسيد إن شاء الله الكلوفين كلوفي كيف كيف نويارا نغلط ولا شي هاد نرنا décision. Le DSP a été saisi pour établir un rapport. Finalement, le DSP a un rapport le constat de la salle de soins, un rapport détaillé sur la situation de centre de soins ainsi que sur les propositions en vue de
Des décisions seront prises lors de la prochaine visite de Monsieur le Wali. تبدل البويترين الوالي au maximum dans 15 jours à Dias Akhlil. Même visite Akhlil إن يسدعنا المير إن يسمى دسا أخلي هكا قلت مان يطير داك شيفر يسقسا الناس شحال تاع حوايج باش نساو سقر مرة مسكين كيدير لنا مثقي ما هضر ما كويس الناس جيران نسعى في الولاية دارين وين طير مثلا شيفر الناس تاع حوايج باسكو الناس الحيوط غاليين وين يساولد وني قال لنا سميت شاف دايره ناس واحد 300 مليون ناس لا يسالم ما دياس فيزيت ادوي لونفلوب ديال النسل مع سوبرفيزين اليوم هذا باش خدينا السانكيام بوان تاع مينرنا création des infrastructures culturelles et sportives en général أذكرين نكونوا ما با بريسيزي يعني عطف كان دماح لأن هذا الشيء نعطف كلمة لانكس ميزون جون يعني أنا نشتي بيان سور زوار عطينا عن كولتورال باش نروحها سبورتيف نهضر في الاسطاد نهضر ما لازم نذكرين دي تيرا بروكسيميتي دي تيرا وزربا كاينين مزيان ماتيكو داش زعما ماذا نروح دا ريبونس سبورتيف tant important pour faire sortir le jeune de l'isolement et de l'oisiveté. أكين كتب نكون هنا كتعاود décision. Les directeurs concernés seront saisis pour étudier les doléances qui seront traitées lors de la prochaine visite. Les services concernés أدهين les fiches نسل اسمها دون الوالي باسكو ما دياس ديو توت ان بروتوكول دياس ديو لي سيرفيس وين ايمرني نار ريبوندين في ديك ونذكر غير ريبوندين داينا تخدم من السطار انت لي ريبونس Le sixième point, NES alimenter notre village avec une ligne téléphonique plus la DSL. Décision. Parce que il y a les points à chaque fois dans le point, à des rares, le directeur qui te fait ماشي نتاع دي سي ريبوندين الاول هذه على القبل الديريكتور انرجي الديريكتور télécommunication. Veillez à la réponse. Étude de dossier avec les opérateurs publics et privés sur les possibilités d'améliorer le service de la téléphone et Internet. Une réunion sera programmée avec les concernés incessamment dans ce sens. Parce que d'ailleurs, ميدغلين باش تريبونديني خليل ديريكت لا ديريكتريس نيا تفكد مام المشاكل اللي كبار باش نسعى نيزو بستاكل باش نفرهم الى قليتو خدمنا كولابوراسيون واحد المير واحد شاف دايره ساعه نيزو بستاكل صحابي هو كاع كوي فرنسا واحد لا دايره هذه وين مالكس نيزو بستاكل نيا انك تسعين تو تندروا باش تخدم معنا في البروستيك هكا اثر دا شي خدمنا باش نخدم دا عندنا. Aussi, Monsieur le Wali a informé l'assistance qu'une visite de travail sera programmée dans les jours à venir. Attilia, une visite, la visite à Khalil, Athayat le PVNS, la science est levée à les points, le poids, la décharge. Même nous on n'a pas insisté, nous connaissons la plateforme de revendication. Nous n'avons pas fait Khalil. La décharge c'est un problème commun. اسمه كراج تاع وثاقوا ابدار نقدر يتيد اكنسينا البشر الناس ماشي الحيين كان يكسوا ديرونجين ميم الميتين اغسمحين كان باسكو واش لا بوبال لا تسروس كيف نقرا ماشي باسكو بصح ولا شي ذاك البيفير من هضري وي سي ان بروبليم كومونال ودي ريبوندر اون ريبونس ديستيني يدخلي الكام وكدي تفاعل علمت باللي ما يريبوندي دي تفاعل الحل اخلي الكام هضروا له كاراس المهم في البروبليم بروبوزي زاد داروا نيغري معنا كاع الصوات المهم اشتي الشغل نسمع على من الا لا انا داين كان انترفونسيون دو والي تاهي باللي اثنا دياس قسنا يدي تدم انك دون 15 جور يساول دوينا شافت كابينينا يعلى هذاك كاع مزوق
باسكو انا ما لا واش يدي ديالنا انك ودنا انك ناس الحوايج في بارتي سكري عيني على نشتري ودي تكاري كشي ديريكت لا طار هكا دي ريبوندير مي الوالي انك او ماكسيموم دون 15 جور انت لي ريبونس ود مقرره نقطر ود مقرره ود مقطره كونوا هذا شياخ شيان نطومي كوميوت الحاجه نقرب كان نقطها منين دوبليجا تقلم سنبي بيان نقوم تسنبي بيان لا ديسيزيون اتوغال على الغنوان غورون لكن تبغي نكونوا غير شيان نكونوا عايد من لا ديسيزيون ما صحيتو بارك الله فيكم. الزول الاول صراحه كان فاش كنت لي ديسيزيون كنت نارا انا لقيت على الحوايج كان كاتم مزيانين كمان معليش دونك قال رينيون خدمه كاينه واحد الواليه نوطاردين فهاد وين يكون دينا بلي كي ماشي المير نوال نوطاردين سسا نسد الواليه النظام شي ماشي الميرنا نسد الواليه السلطه ما مني راسي الوالي انا راسي عندك زوم نسهر وريك اتنيت كي ماشي الوالي نوال تاش نخدم نوخ إن دخلت إن كان كنت حسا الكماسيا وينا دونك مع السادة الميراينيا ماشي نكون انتي دانفيتين الوالي تي دانفيتين غادي دونك الناس واش راه يفهم دونك سينا شاف دايره عطي الصحه يعني من 19 ديال دارني إن الخدمينو إن وتريميرسي مالا في الخدمينو إذا تمنى ضان دينا ندير حوايج كوشون يعاون يسبق كي بيان الواليه دونك الشاف دايره يدات تمنى دارني سينا دونك سينا لا ديسيزيون تنيم داوي مع البيفيا نويو البيفيا تنيم الوالي اللي قدياس ان يوم دا تسرور تشو دارني تورا نكون لا ديسيزيون تنرور اتيني ملا تقتيم بنو تقتيم مرة اتيني دارني الوالي ما دياس أنا كذا تنسقابل دارني تورا غير غدا دياس دونك ماذا غادي يصغر دايليا الناس الحوايج راه دياويه اي مرة دياويه هكا الصلحانين تخليل الصلحانين كونيا الصلحانين عتبين عتبك راسن بلا لا ضيره لا عباد يندينا ليس يكون سيدنا يعطيكم الصحه صحة دونك هذا الزوج الاول يعطيكم الصحه في تغريه التعريب دونك تورا كان سي المومون مثلا تروشيت امي تكمل نيا اتحبس سي المومون ندم لا ديسيزيون امي غنساعدك اكيد الناس قال لي هوايا الواليه وتنختار راه يتوحد يغراد اني ارواحو باش نقرروا نتسارع باش نروح نريكلي لي بروبليم نشاور نقصر نساعدها تغلبوط يا 20 هكا اللي قال لي 20 فوا نانت تهكوا مرا هي بلوس نحبس افان تروا نانك اتهوان وندي ما ديسيزيون مالنا ثيا واش نحس برا اغديني اتهوان نكون يتعدى الناد ادنفرس البيفيروس ونهضر راه اسكو وكان غدينين انا هو اش كان وانا ونهكوا سي بور سا لا ديسيزيون ندمي تكبر باش دونك تورا سي المومون ندم لا ديسيزيون امي اتكمل ني غتحبس اتساعدي في الغوطه معنا بدو اثنين واش يكمل كل يوم ادير في تنفسيس انا حسب سلمى في كل يوم ادير في تنفسيس غادي غتكمل ادير في تنفسيس اتحبس ادير في تنفسيس باش كتكملات بالله السلام عليكم. وين غادي نهضر في بوين داكور ما غادي اغتير بوليتيك نكي اميكرو غاستكسوني بغا نديكرو صونو هذا غادي يخدم ميتيك بوشي يعطيك الصحه كريم دونك تغير الحاجه كان امسها مسكس تم زواروت ونغال اساينيا تورا كنت عام الله طير واحد لاميريا مازال بالعنت تنين تحس مع 100% دو روفونديكاسيون سمين البيفيا نويو البيفيا نقرايا وانتي تورا مالا تغيمون بعد ما نسفهمك الحاجه هنا على ديتايز كيسان ديتايز تورا اسكو اتقيمت بالله ني غتسجديا شوفوا سكا شوفوا جماعه سيل فو بلي il faut analyser
مرني اتكمل شو او فما ربطي لي تما قالت هذه اللي درات تما قالت هذه خداعه سقريلي باسكو نصرع وتقررها ان اتسلدي يفوني لك على قناعه ونتسلم مليون ايش طلبت واش قال بشير تهضر في البيبينا دقيقه كامل شوفي نجمة اتساعدي الغد توت لا جورني نعيا ما شوفي اجماعة اتساعدي تاع الغد نهار تينين اتكمل ابلع ثلاثة فوسيس اتبلع يون سين ثلاثة احبس لاقي نادينين اجماعة سيلفو بلاني لي فونسيون يون كساد كان يفوز اربيون وفوز كاس هو فوسي يون سين ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة 10 11 12 من لا بروبوزيسيون اسكي تكمل تبلع لا 11 حبساش نعاودها داكور فين مرة من هذا رفدنا فوسيس قبيلي طاحوا الرفتية من هذا رفدنا فوسيس اتيني نكمل ابلع قلعنا ياك نرى عندي حسبت يون تشيل ميس يون سي تساوي نفوس 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 تساوي نفوس قلعنا 17 18 19 20 21 لا طرب ناديني اتلدير سلو ماجوريتي ناند اتلدير نقدر يا جماعه قال عليه 8 دقيقه كان فات الهضره قال عليه هوني ونورث تحفايد وانا قادر من ديماريا الصنفوط القناعه نكمل القناعه يا جماعه لي في حاجه ونتمنى نيطا مايله فيها نحضر فيه ونشغل مايله وريسبكتينا ربي فيا اش هذه لي شحال ديلي دينا دونك كاسماني تفتول كاين جوريا دياس مايله ونقنعها لها ديريكت انا نروح قناه تنبلع